الشيء اللي لازم الناس تعرفه، محضر بدني ولا adjoint ولا principal، ال football هذا نحمد الله اللي عطاني ناكل خبز من حاجة اللي نحبها. الناس تخدم شيء وتخلص منه ما تحبوش، انا ربي عطاني ناكل خبزه من حاجة اللي نحبها. هذا الانسان يحمد ربي فوق الناس.